Solution électrolytique et concentration. Un solide ionique. Ça veut dire quoi un solide ionique? C'est un ou bien cristal ionique qui soit solide ionique ou la cristal يعني الجسم الصلب الأيوني. لا فورمول ديالو ديما كتكتب على هذا الشكل يعني AX B A يعني دي زاتوم و X هو لو نومبر ديال A و B يعني حتى هو ان اتوم اللي هذا كيكون كاتيون وهذا كيكون انيون و Y هو لو نومبر de B. Voilà, donc un constituant, donc il est constitué de quoi? De cations et d'anions. Cation هو أيون موجب و anion هو أيون سالب. Disposé d'une façon ordonnée, compacte, يعني dans l'espace. يعني أن هاد le solide unique كيكون مرتب يعني les atomes ديالو كيكون bien ordonné يعني كيكون مرتبين وكيكون متراصين. باغ اكزومبل مثلا الملحة اللي هي NaCl يعني كلورور دو صوديوم، هي هادي يعني كيكون كتشوفوا بلي ان لي زاتوم ديالو كيكونوا مرتبين يعني لي زوردوني بيان اوردوني. ولا بالنسبه لهذا سي ان سوليد يونيك اللي هو Al2 S3 يعني Al هي l'atome d'aluminium, le nombre de la on a S c'est le soufre ou le nombre de l'atome il y a 3 ولكن une fois كيكونوا في الماء عاد كيتحولوا ولا d'un solvant عاد كيتحولوا les ions. Voilà donc بالنسبة les étapes de la dissolution يعني مراحل الذوبان la dissolution إلا درنا هذا un composé ولا un solide يونيك إلا درناه في الماء راه كيتفكك وكيتحول عاد كيتحول لي زيون. دونك هنا يعني المراحل ديالها و لي زيتاب دو لا ديسوليسيون هي ديسوسياسيون يعني كيكون تفكك ديال هذا اون فوا كيديروه في الماء كيتفكك. عاد من بعد كتجي سولفاتاسيون ولا ايدغاتاسيون الا كنا لو سولفون هو الماء كيتسمى ايدغاتاسيون ولا سولفاتاسيون إذا كان ان اوتر سولفون يعني بلا الماء يعني التميز. وعاد من بعد كيكون ديسبيرسيون يعني التشتت كيتشتت وكيعطينا ان ميلونج هوموجين مبقاش كيبان لينا في الماء. هادوما لي زيتاب دو لا ديسوليسيون. Solution électrolytique. Une solution électrolytique, c'est une solution qui contient des ions, cations et anions. Une fois qu'on double un composé ionique ou bien un solide ionique, qu'on double في الماء يعني كيتحول une solution le roi. C'est un mélange homogène qui contient les cations et anions. Elle conduit le courant électrique. يعني بالنسبة les solutions qui contiennent des ions, cations et anions يعني هما موصل الموصل للتيار الكهربائي. donc ce sont des conducteurs électriques. Voilà donc équation de la dissolution يعني une fois كنديرو هاد le solide ionique في الماء يعني كيتحول لي زيون selon هاد l'équation. ملي كيكون AX BY كيكون هو solide ionique une fois كنديروه في الماء يعني كيتحول لي زيون يعني كيتحول A اللي هو هذا كاتيون ديما الكاتيون كيكون على اليسار وانيون كيكون على اليمين. دونك هذا كاتيون اللي هو بلس او انيون موان وكيكون هناك كويفيسيون ستيكيوميتريك باش تكون ليكواسيون اكيليبري. دونك هنا هاد اكس هو لو نومبر ديال ا باش كنضربوه هنا باكس يعني عدد كيكون بجوج للفوق دونك ان نومبر ناتوريل. وهنا y يعني لو نومبر دو دي باش كنضربو هنا y. وهنا لا شارج ديال هاد ديال ا وهنا لا شارج ديال بي خصو يكون نوتر. دونك هنا باش ندير يعني غنديرو x فوا y بلس اللي هي يعني كتساوي y فوا x موان. دونك
هنا خص لا سوليوشن يكون neutre بالنسبة في لي شارج. فوالا هنا اكو ça veut dire أنا اللي استعملنا لو سولفون هو الماء. باغ اكزومبل مثلا أنا هاد ليكواسيون هادي يعني عندي MgBr2 دا سوليد une fois كنديروه في الماء كيتحول لي زيون Ag2+، دونك هذا كاتيون ديما كيكون يعني بالنسبة على اليسار كيكون موجب وعلى اليمين كيكون سالب، وهنا كيكون هذا Br موان. غنضربوه في جوج لأن عندي جوج ديال Br غنضربوه هنا بجوج، وهنا هاد جوج هادي حتى هي غتكون هنا داكشي درنا مثلا Y كنديرو هنا Y كتكون هنا Y، كتكون هنا X كتكون هنا X. يعني هنا باش يكون عندنا هنا لي شارج بوزيتيف تكون كتساوي لينا لي شارج نيجاتيف، داكشي اش كنضربو هنا في دو موان. Donc l'électronégativité, ça veut dire quoi? Électronégativité d'un élément, voilà. Pardon. Donc l'électronégativité d'un élément chimique et ses capacités à attirer les électrons partagés de la liaison covalente avec un autre élément. D'abord une fois qu'il y a مثلا deux atomes يعني وحده فيهم كتجر لعندها يعني كتجبد لعندها لي زيليكترون. هذيك اللي كتجبد لاطوم اللي كتجبد لي زيليكترون هي اللي كتكون عندها الكترونيغاتيفيتي كبيره. باغ اكزومبل مثلا H مع CrSc كيكون عندها الكترونيغاتيفيتي كبيره على H. Cl راه كتكون عنده الكترونيغاتيفيتي يعني القدره على باش يجبد هاد لي زيليكترون كبيره على H. داكشي علاش مثلا هنا H مع Cl عنده القدره باش يجبد ما كيجيوش للوسط، يعني اما باغ اكزومبل الا عندي هنا H مع H غتجي للوسط بيان سور غادي يكونوا لي زيليكترون حتى بعدا ما غاديش تقدر تجبد لي زيليكترون اللي عندها. ولكن اون فوا كيكونوا عندنا دي زاتوم مختلفين كنشوفوا اللي عندها الكترونيغاتيفيتي كبيره هي اللي كتجر اللي عندها لي زيليكترون، ومن بعد كدار عليها عندها واحد لا شارج كتسمى لا شارج بارسيال اللي هي دلتا موان، وهذه كتولي دلتا بلس. فوالا دونك من هنا غادي نشوفوا بلي هنا كتكون عندنا واحد لا موليكول كتسمى موليكول بولير الجزيئه المستقطبه. امتى كتكون يعني عندنا une molécule polaire إلا كان عندي le barycentre des charges partielles اللي هما هادو les charges partielles négatives et celui de charge partielle positive ne sont pas confondus، يعني ما كيجيوش في الوسط، يعني ما كيكونش عندهم le même centre بالنسبة les charges positives et les charges négatives. بحال هنا دابا هاد الطوم او هاد لا موليكول اللي هي HCl بولير، علاش؟ لان هاد لا ليزون بولاريزي يعني كتكون عندنا مختلفين ما كيجيوش يعني في الوسط. نعطيو باغ اكزومبل مثلا لا موليكول دو هنا بالنسبه الا شفنا بالنسبه للماء ان كيكون H2O. بالنسبة لا ليزون الأولى يعني أونتر أو مع H يعني كتكون عندنا هادي لا شارج بارسيال بوزيتيف، وهادي الأولى يعني دلتا موان، هنا دلتا بلس دلتا موان. علاش؟ لأن أو بلو عندو هاد الإلكترونيغاتيفيتي ديال أو كبيرة على ديال H، هاهي الإلكترونيغاتيفيتي ديال أو كبيرة على ديال H. نفس الشيء بالنسبة لهاد لا ليزون اللي هي OH. دونك هنا غادي تظهر عندنا دو دلتا موان وهنا دلتا بلس وهنا دلتا بلس. إلا بغينا لو سونتر ديال دلتا بلس بجوجهم غادي تجي في الوسط اللي كاين بيناتهم هي هادي، يعني هذا هو لو سونتر ديال لي شارج بوزيتيف ديال هاد لا موليكول مع هاد لا شارج نيجاتيف هنا اللي هما لي شارج بارسيال نيجاتيف، يعني كتشوفهم بانهم ماشي كونفوندي، يعني ما كيتلاقوش في واحد عندهم ما عندهمش لو ميم باغي سونتر ولا لو ميم سونتر. دونك هنا كنقولوا بلي ان هاد لا موليكول اللي بولير.
فوالا دونك بالنسبة للإكزومبل الثاني باش نشوفو موليكول أبولير أو بيان ني با بولير العكس ديال هادي يعني ملي كيكون لو سونتر ولا لو باري سونتر دي شارج بارسيال négative et celui de charge partielle positive ne sont confondus يعني كيكونوا منطبقين. Par exemple مثلا عندي هاد CO2 يعني عندي CO2 يعني ديوكسيد دو كربون بالنسبة ل لا شارج بارسيال نيجاتيف يعني هنا دلتا موان مع دلتا موان إلا درنا لو سونتر ديالهم غادي يجي هنا وبالنسبة ل سي يعني غادي يكون هنا دو دلتا بلوس كتشوفوا بلي أن هاد لو سونتر ديال لي شارج بارسيال بوزيتيف و نيجاتيف كيجيو فواحد النقطة دونك هنا كنقولو بلي أن لا موليكول أبولير صافي فوالا دونك غادي نشوفو دابا نمشيو la concentration molaire. La concentration molaire consultée apportée. Donc on a là chez les là. La concentration molaire consultée apportée. La concentration c'est la quantité de matière en solution à apporter C d'une solution est définie par il a bien la concentration ديال مثلا un solide unique يعني خصنا نعرفوا la quantité de matière ديالو là donc c'est égal la quantité de matière ديالو اللي هي n على v donc عرفتوا بان n راه شفتوا في الدرس الاولاني كيفاش نحسبوها كاينه علاقه مثلا n كتساوي m على m كبيره اللي هي la masse molaire. Voilà la concentration effective des ions يعني كيفاش كنحسبوهم لا concentration effective des ions اللي هي مثلا ايون A plus ولا A moins ولا المهم des ions يعني كونكاتيون ولا انيون dans la solution est noté يعني كنوجدو بهاد الرمز هذا يعني كنديرو entre crochet A plus ولا moins المهم اللي كتساوي n لا كونتيتي ديالو على v اللي كتساوي A fois C. اشنا هو هاد A هو le nombre de coefficients stéchiométriques dans l'équation de la réaction de dissolution. يعني ملي كنديرو la réaction de dissolution يعني هاد A هو اللي كنضربوه في هاد A صغيرة كنضربوها في هاد A كبيرة اللي هو إيون. المهم نشوفو شي مثال باش تفهمو أكتر. Voilà مثلا هاد l'exemple هذا la dissolution de n mol du sulfate de sodium يعني هذا c'est un solide ionique dans un volume V donc هنا n mol donc هنا إلا درنا الطابلو d'avancement هنا إلا درنا l'équation de solution هي هذه donc هنا غادي نديرو ANA2SO4 solide une fois كنديروها في الماء دونك هذا كيتحول لكاتيون كنضربوه في جوج لان عندي هنا جوج يعني 2Na plus ك plus هنا كنخصو هاد plus SO4 2 moins فوالا دونك خاص هنا واحد plus نزيدوه هنا خاصو واحد plus فوالا هنا ليطا انيسيال يعني قبل ما يكون التفاعل دونك هنا x est égal l'avancement est égal 0 لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا هي n لان هي n هي باش بدينا قبل ما نديروه في الماء هنا لا كونتي باقي ما تكونوش لينا هادو دونك هنا 0 اون فوا يعني هنا في اون كور دو لا ديسوليسيون يعني هنا تكون واحد لا كونتيتي دو ماتيير غادي تبان ديال هاد ليزيون دونك هنا بدات تنقص هادي دونك n moins x هذا 2 fois x وهنا x لان هنا ما كاينش يعني كاين غير واحد دونك هنا نديرو واحد x اللي هو x فوالا فينالمون غادي يكون x max كتساوي n moins x max وهنا 2x max وهنا x max هذا الطابلو دافونسمون قريتو داك العام يعني في طرون كومان
Voilà, donc le réactif limitant, عندنا غير هنا واحد لو réactif, donc غادي يكون هو لو réactif limitant. Ça veut dire عندنا شنو هو limitant, يعني غادي يسالي لينا يعني في la réaction chimique. Donc هنا une fois كتكون هذا هو le réactif limitant, ça veut dire la quantité de matière ديالو au final est égale à 0. Donc يعني n moins x max est égal à 0. يعني شنو هو x max دابا؟ x max هو n. Voilà la concentration effective ديزيون. يعني هنا إلا بغينا لا كونسونطراسيون ديال هذا غادي نديرو سي كتساوي n على v. نعرفو شحال هذا من مول ونعرفو يعني لو فوليوم يعني وغنحسبوه. فوالا لي كونسونطراسيون ديال هادو يعني ديال هاد لي زيون شحال يعني كيفاش كنحسبوهم. يعني بالنسبه ل Na+ يعني كنديرو 2 يعني لا كونتيتي دو ماتيير ديالو على V على هاد الفوليوم هذا. لا كونتيتي دو ماتيير ديالو فينال هي 2 x max. وشنا هي 2 x max؟ هي n. دونك هي n اللي هي V. وشنا هي n على V؟ يعني هذه n على V هي c. داكشي ضربنا هنا جوج. دونك يعني n A plus يعني كتساوي 2 c. داكشي علاش درنا هنا هاد A هو جوج هنا في هاد الحالة. هي كويفيسيون ستوكيوميتريك ولا نوفا ستوكيوميتريك. أنا إلا كان عندي هنا مثلا جوج غادي نضربو جوج سي. هنا عندي تلاتة غادي تلاتة سي إكسيتيرا. فوالا بالنسبة لا كونسونطراسيون إفيكتيف دو SO4 دو موان لا ميم chose. Donc هنا غادي نديرو x max هو لا كونتيتي دو ماتيير فينال اللي هي x max على v. وشنو هو x max؟ هي n على v. وشنو هي n على v؟ هي c. دونك هاد لا ريلاسيون. فوالا إلكترون نيوتراليتي دو لا سوليوشن. غادي نتأكدو بلي أن هاد لا سوليوشن إلي نوتر. غادي نشوفوه يعني لا سوليوشن était électriquement neutre. Ça veut dire quoi? Ça veut dire أن la quantité يعني la concentration ديال هذه يعني كتساوي la concentration ديال يعني بالنسبة لي شارج غادي نشوفو يعني إلا حسبناه. فوالا دونك Na إلا جينا نشوفو Na بلس اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا جوج ديال SO4 دو موان. علاش؟ لأن عندي هنا 2C وهنا هذا يساوي ليا سي. دونك هنا كيكون هاد لا سوليوشن تكون إلكتروكومون نوتر. فوالا دونك هنا نشوفو واحد ليكزيرسيس. هنا إكزيرسيس 1. on considère les deux molécules suivantes comme هاد لا موليكول هادي مع هاد لا موليكول. فوالا هنا BF3 de forme triangulaire بلان. يعني هذه عندها الشكل ديال الهرم كاين مستوي. NO3 de forme pyramidale à base triangulaire. هذا على شكل هرم. عطاو هنا اون دون H يعني H يعني الكترونيغاتيفيتي يعني بالنسبة ل H و B و N و F. Dans les deux molécules, les liaisons sont telles polarisées en non. Si oui, placées sur les atomes qui forment ces liaisons, les charges partielles. يعني نشوفو واش هادول يعني polarisés يعني ومن بعد غادي نشوفو باش نديرو ديك دلتا بلس و دلتا موان. هذا الشيء بالنسبة لهاد لا موليكول. Voilà. La deuxième question, pour chaque molécule montrée, c'est elle est polaire. نشوفو بالنسبة لهاد لا موليكول أولى واش هي بولير ولا لا. هادشي بالنسبة لا موليكول لا دوزيام موليكول. Grandeur, on dissout une masse M est égale 51,3 grammes du sulfate d'aluminium, il y a Al2SO4 composé d'ions Al3+ et SO4 de moins. Dans un volume V est égal à 500 ml d'eau distillée. Donc précisez les trois étapes de dissolution et
écrire l'équation de dissolution du sulfate d'aluminium dans l'eau. Calculer la concentration molaire de soluté apportée. Et la dernière question, calculer la concentration, bien les concentrations, on a les concentrations effectives présentes dans voilà, des espèces chimiques dans la solution. Voilà donc la correction. La correction, la question 1. Voilà, est-ce que les deux molécules ou bien les liaisons sont polarisées? Polarisées, je pense la liaison اللي كتكون بين B مع BF يعني أنا B مع F pardon. دونك غنشوفو بالنسبة ل B بالنسبة ل F هنا نشوفو هنا هاد ليشيل بالنسبة ل F يعني هي بلو إلكترونيغاتيفيتي من B. دونك هنا هادي sont polarisées. علاش؟ لان لي زيليكترون غادي يجيو حدا بي وهنا غادي تكون يعني لا شارج بارسيال نيجاتيف. علاش؟ لان زيليكترون يعني نيجاتيف دونك غادي يكون لا شارج بارسيال غتكون نيجاتيف هنا بالنسبه ل F. بالنسبه ل بي غتكون دلتا ولا بلس دلتا. فوالا بالنسبه ل NH يعني لا ليزون NH عرفنا بلي ان N يعني بلو الكترونيغاتيفيتي من H. Donc les électrons غادي يجيو حدا N. Donc N غادي تجبد هاد لي électrons وغادي يكون عندها هنا لا شارج اللي هي موان دلتا وهنا بلس دلتا. دونك هادو هما اللي كيتسماو لي شارج بارسيال يعني هاد بلس دلتا و موان دلتا. Voilà, donc pour chaque molécule, montrer qu'elle est polarisée, qu'elle est polaire ou non. Voilà, بالنسبة لهذه يعني هاد لا موليكول يعني عندي هنا B و F ثلاثة المرات. دونك أنا غادي يكون عندي عرفت بأن B غيكون عندها بلس دلتا. دونك أنا غادي يكون عندي ثلاثة ديال بلس دلتا. وبالنسبة لهادو يعني غادي يكون عندنا موان دلتا في كل وحده. ولكن الا جمعناهم غادي يجيو في الوسط والوسط ديالهم غادي يكون هو موان 3 دلتا. دونك هنا في هذه الحاله لو باغي سونتر دو شارج بارسيال نيجاتيف et celui de charge بارسيال بوزيتيف سون كونفوندو يعني منطبقين كيجيو في واحد يعني في الوسط كلهم. دونك هذه c'est un molécule c'est une molécule apolaire يعني غير مستقطبة ولا ني با بولير. نشوفو بالنسبة لا دوزيام موليكول. فوالا بالنسبة لي شارج بارسيال هنا غادي يجيو يعني هنا 3 موان 3 دلتا. علاش؟ لأن هادي غيكون هو بلس دلتا وهادي بلس دلتا وهنا بلس دلتا. وإلا جينا نشوفو الوسط ديال هاد الثلاثة هادو يعني غادي يكون 3 بلس 3 بلس 3 دلتا. فوالا وهنا تشوفو بلي أنه هاد لو سونتر ديال هادو يعني ما جاوش منطبقين يعني نو سون با كونفوندو. دونك نو سون با كونفوندو. alors بالنسبة لهاد لا موليكول إلي بولير يعني مستقطبة عندها قطبين بين هاد القطب وبين هاد. Voilà, donc on passe maintenant à la deuxième question. Donc on dissout une masse de M, il y a la masse, ديال la solide ionique. من بعد غادي يعطينا ديسيون et في واحد le volume اللي هو V. شنو هما les étapes de dissolution؟ هما ثلاثة: dissociation, solvatation et dispersion. هما ثلاثة ديال لي زيتاب عقلوا عليهم كيتعطاو كيسيون فرد هما لي زيتاب هادو ثلاثة. De écrire l'équation de la dissolution du sulfate de l'aluminium dans donc هنا غادي ناخدو يعني Al2SO4 entre parenthèses 3 يعني عندنا هادو هما لي زيون اللي عطاونا غادي يعطيونا SO4 دو موان ديما كاين عقل عليه وهنا Al3 بلس. هنا هاد جوج غنضربو هنا في جوج وهنا نضربو هنا
3 لأن عندنا 3 ديال اس أو 4 دو موان. بالنسبة لي شارج عندي 3 بلوس وهنا 2 موان. نضرب هنا نشوف شحال، يعني ضربت هنا بجوج في 3 هي 6 ديال بلوس، هنا 3 بجوج هي 6 ديال موان. فوالا بالنسبة باش نعرف لا كونتيتي دو ماتيير، العلاقة اللي كاينة بين لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا مع هذا مع هذا، هادشي اللي قريتو يعني في الترون كومان. بالنسبة ل n يعني ديال هذا n اش كتساوي، كندير هي n ديال هذا على كوفيسيون ديالو اللي هي 2، و n ديال s او 4 دو موان هي n ديال هذا على 3، يعني هذا n لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا على 3 كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هاد الكاتيون على جوج، اللي كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا على واحد اللي هي n. Voilà, donc calculer la concentration molaire de soluté apportée يعني هو هذا، يعني هذا اللي هو كيتسمى soluté apportée، اللي هو فوالا لو سوليد يونيك. يعني شنو كنديرو ديما كنديرو سي تيكال ان على في، وباش نحسبو ان راكم عارفين ديجا العلاقة هي ام على ام كبيرة. داكشي درت هنا ان عوضتها لان ما عنديش ان خصني نحسبها، هي ام لان عطاونا هنا ام. وبالنسبه لام فير عندي فوالا خصني نحولوها للتر، هنا عندي ام باش نحسب ام ديال هذا راه كنديرو ام كتساوي 2 لان عندي جوج ديال ال 2 لا ماس مولير دو ال بلس 3 فوا لا ماس مولير دو سوفر لان 3 هاد 3 هادي ديال هادي يعني 3 فوا بلس كنديرو بلس 12 اللي هي 3 في 4 هي 12 ديال ام او. وهاد ام ال كيتعطاو لكم في لي دوني اللي هي هاد لا ماس مولير دو الالومنيوم هي 27 غرام على مول، ام اس اللي هي 32 غرام سور مول، وهنا ام ديال او هي 5 غرام سور مول. وإلا درنا الحساب غنلقاو هاد لا فالور اللي هي 342 غرام بار مول اللي هي لا ماس مولير. من بعد كنديرو لابليكاسيون نوميريك، يعني عندي ام لا ماس هي هادي بالغرام، هادي بالنسبة لا ماس مولير راه حسبناها، وبالنسبة للفوليوم عندي هنا 500 مليلتر نحولوها على لتر اللي هي 0.5. بالنسبة لا كونسونطراسيون افيكتيف دي زيون اللي هما هاد لي زيون هادو، كيفاش كنديرو باش نحسبوهم؟ يعني العلاقة اللي هي بالنسبة لا كونسونطراسيون افيكتيف كنرمزو ليه بهاد الرمز اللي هي كنديرو بين يعني اونتر كروشي بين معقوفتين ال 3 بلس. شنو هي لا كونتيتي ديال هادي سور في، هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا كونسونطراسيون. وشنو هي هاد لا كونتيتي ديال هذا هي 2 ان 2 ان، لان حنا الا بغينا هادي هي يعني غادي نضربوها هاد تجي لهادي لهنا غادي قسمهم ملي كترجع لهنا كتولي ضرب دونك 2 ان سور في. وشنو هي هاد ان سور في هي سي، والسي راه ديجا حسبتو دونك هي 0.3 وكنلقى 0.6. بالنسبة ل SO4 دو موان فوالا لي زيون نديرو ديما اونتر كروشي ديما في لي زيون SO4 دو موان هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا سور في. شنو هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال هذا؟ يعني هيا نجيب واحد 3 لهنا تعطينا 3 ان يعني 3 ان ديك سور في كتساوي 3 سي. فوالا دونك هنا كنضربو ديما يعني هاد جوج سي هو يعني كويفيسيون ستيكيوميتريك، يعني هاد جوج هذا معامل ستيكيوميتريك كنضربوه هنا في جوج سي، هنا كنديرو 3 سي، وهنا سي ديجا محسوب اللي هي 0.3 وكتعطيني هاد لا فالور. يعني هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد الدرس هذا.